اذكر شيء تتمنى لو انه ما يصدر صوت قوي وقت تستعمله. شيء تستعمله له صوت تتمنى ما عاد يصير له صوت. الاستشوار. الاستشوار. مجفف الشعر. فيه اعلى. الادوات الكهربائيه. قل لي شيء. الخلاط مثلا. الخلاط. الخلاط. تفضل. قلت لك انا البرنامج ما يحب الاجابات العامه. اذكر شيء تتمنى انه ما يصدر صوت قوي وقت الاستعمال. المكنسة الكهربائية. المكنسة الكهربائية. المكنسة. في اشياء تسوي صوت مزعج اذا سويت ولا استعملتها. ممكن الغسالة. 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 عبد العزيز. خلاط ومكنسة مجفف شعر وغسالة، هذه تصدر أصوات قوية أثناء الاستعمال. غيره إيش الأشياء اللي تستخدمها تطلع صوت؟ أنت ودك ما عاد لها صوت. منبه. المنبه. أظن الجواب غلط. أصلاً المنبه إذا ما صار له صوت وش نبيه به يصير منبه؟ يصير منوم. ولا لا؟ صوت نايم منبه. ممكن الدباب. الدراجة النارية. الدراجة النارية. الدراجة النارية. تشاوروا يا ابن عبد الله في إجابة. عبد اللطيف. مكنسة وخلاط ومجفف شعر وغسالة، ما في شيء يصدر صوت إلا هذولي وأثناء الاستعمال. بعضها تصدر صوت سنة مو مزعج مرة يعني. قل لي أي شيء، قل لي شيء يصدر صوت أثناء الاستعمال وأنت ما ودك يصير قوي، ودك يصير كاتم صوت له. خلاط ومكنسة. 5 4 و3 2 أجهزة إلكترونية يعني. 1. تلفاز. حدد. تلفاز. تلفزيون. هذا التلفزيون. يقول التلفزيون تقدر تخفض صوته. صح؟ شيء تتمنى لو انه ما يصدر صوت قوي، هذا الصوت انت ما تتحكم فيه، طبيعته يطلع صوت زي مجفف الشعر والخلاط. وش اللي تتمنى ما يصير له صوت اذا استخدمته؟ الدريل، العدة الكهربائية. قولي شيء محدد. أداة كهربائية ايش؟ الدريل. حنان. المكيف. مكيف. منال. قدر الضغط. قدر الضغط. صوفية. الآن لازم تعطوني جواب واحد. صفية أنت حتعطيني الجواب اللي قرروه البنات. تشاوري معاهم أعطيني جواب محدد. شيء تتمنى ما يصدر صوت قوي وأنت تستخدمه. المكيف. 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 70 علامة. خلونا نشوف الاحتمالات اللي ما قلناها. 7 ماكينة الحلاقة. 6 الحمام. 4 والسيارة. الجولة الثانية.